الحمد لله رب العالمين حمده وفي نعمه وإكرامه مزيدا وأفعلنا يا كريم يا رحيم يا الله اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل من تشعر بشعار النبوة والولاية أفضل من تسار بذرار الفتوة والهداية وعلى آله وأصحابه أهل الدراية والعناية اللهم إنا نتوسل إليك بالنور الذي خلقته فلم قبل خلق الأنوار وأمرته ببدائع الإقبال اللهم نحن عبيدك فقراء بجدار الأحواء وسراء حضرنا هذا المجلس العاطي وقرأنا بإذن صاحبي مناقب وليك شاه الحميد عبد القادر رضي الله تعالى وبجاهك أذيك بقربي إليك وفقنا وإياه للاهتداء بالأنبياء والاقتداء بالأولياء بجدار المأمورات واجتناب المحظورات واحفظ جرب ظواهرنا من العثرات واحرز بواطننا للغفلات في جميع الحركات والسكنات وترى في معايشنا البركات واحرسنا بالعذر والسفر عن الوقوع في الحركات برحمتك يا كافي المهمات ويا قاضي الحاجات انك على كل شيء قدير بالاجابه جديد نعم المولى ونعم النصير صل وسلم على مظهر رحمتك الازليه ومظهر نعمتك الابديه سيدنا محمد البشير النذير وعلى اله وصحبه وسائر الانبياء والمرسلين وأوليائي وأوليائي في الجنب الغفي برحمتك يا أرحم الراحمين إلهي مولي القطب المسمى بعبد القادر الناهور التمام إلهي اسمي الأعلى ونعمه وفقنا إلى الخيرات جمع إلهي عملنا صحيح وجسما وجنبنا من الشيطان سلما إلهي أمرنا قبل إلى ما توفقه وترضعك إلى المرام إلهنا رسل أشهر قوما وبعفيك وبعيدنا من البلوى وسقما إلهي رزقنا وسع وغيما من الدنيا أزلنا وغما إلهنا أعطنا مالا جسيما لكي نغنى بفضلك كن رحيما إلهنا اصبر الأعداء دوما لنا ارفعنا عليهم ربي رغما إلهنا صنع أيدينا إلى ما سواك عن سوايا كريما إلهنا حملنا كنزا عظيما من العرفان وارزقنا النعيما إلهنا خلقنا حسن وشيما لنا الأولاد أصلح وامحي اسما إلهنا ألهمنا رشدا وكلما لوقت النزع وقنا كل نكما إلهنا صلي وسلم دواما على من بحار النور عاما إلهي الآل والأصحاب عما وأزواج وتبع عظاما إلهي ارحم لذكاري وسماع مدح القطب والجماع نظما إلهنا الحاضرين هم النواما يرضي القطب مع صنع الطعاما يا حنان يا منان يا رحم المسلمين رضي الله ربنا عن رأس صاهرين شيخنا صاحب الكرم رافته وشفقته آتينا
அடுத்ததான் சூரா யாசின் ஓதி நிறைவாக துவாத படம். இப்பொழுது சூரா யாசின் அதே போல சூரா அல் காஃபில் உள்ள சில வசனங்கள் இன்ஷாலாம் ஓதுவோம். இன்றைக்கு தப்ருக் முறை செய்யக்கூடிய ரஷாரன் தஸ்னீம் அதை